سلامت عني هبلي زي خبركم من فتوات تخطتلتي مدب سابوين تايمس لمون كم تلمود نازي ساعات الزحرنا لكم حصرتن وانا نجبلنا محاوريتات حزنا لكم مسنا لنا نسالنا مكتلكم نعدم فلما عند نقطهم نباخم كنابل ممهرانا عبل عليك جزيو من محدار تقرين كالوت بيت صحفة تقرين فيدرال منقسن زغربو كسيم بعوت كم زازمو تقليصو بزرزر ان ملكتو قداي كخون يوم بخالي زينا دما عب اوان مرحنة اي تقيتاتو ردا زتتعيش جزيو بيت مخرم جنرال تادسو وردا نزقربنا يحطو ملاش كبنا اي خالن كبلو ترزبالك السي اقربو ملوم بزرزر ان ملكتو قداي كخون يوم بخالي وغان دما عب حرام مريت انصار مرحنة تقرأ أبقى سنركب كولو زتعصو زلو عكالات ما نسيب بغنزب نمدلال زقابر وصعاري عزرار بخوين يركبه بصفحو ان ملكتو قد يخوني فتواتن كبراتن تخاتاتلتنا ازيو من كالو تنزكات عليتو مدلاو ناس قعفز عمي بمصنح كتكاتاتلون عدم لايكو من شر سبسكرايب مكبر عين زنقم لعلوي بيت فردي كلل تقريني 10 شعات توارح وزف محايا ممهران كخفل بأوزح دمص وسينو أبي قداي وزف محايا ممهران كرز صنح لعلوي بيت فردي كلل تقرين كركر كسستي مالتون محابر ممهران تقرين تخصصتي بيرو تمرتي بيرو فاينانس جزيو من محدارن مينستري جنزبن فاينانسن أبزي لولو كسع الدحري مصنح اللومي شعات ميازيك لتشن 10 شعات عام تمرت وصانه يبولو اللوم لعلوي بيت فردي كلل تقرين قداي وزف محايا ممهران عمل كيتون زغربة كسيم مرميرو نعسر شعات عوارح وزف محايا كخفل بين كم زحابيوم لو معنتي زيتا سمع حبريتا زملاختم بتوصانا عقوبات مخانم زغلصو ممهران اتوصانا ناب تكبار تولو كاتون ابص اقم زركبو ممهران تግራይ ጸገምም ክፍታሕ ይግባከሉ ጻውዒ ተقريبهم اللوم اب تخصي قدامي تخصصي بيرو تمرتي كالاي تخصصي بيرو فاينانس تግራይ ሳልሳይ تخصصي ግዚያዊ መምሕዳር ትግራይ رابعي تخصص دما مينستري جنزب فاينانس انتخون رابعي تخصصي بزي مقربو قداي ابزي بلو كره لعلو بيت فرد تقري موسانو تقليصلهم نبريزيدنت ليتنال جنرال تادسو ورد بدبدابي زقربنا يحطو اسكا حزي ملسي رخبن تصوع مون ازرارونا نكبلو جيزيو بيت مخري كلل تقراي وقيسو اي تاجيتاچو ردا اب بريزيدنت نتن دهالو استطايشه صنح دما ناب جيزيو بيت مخري استقيره ازي جيزيو بيت مخري كلل تقراي نازي زغلصه اب هلو كنتا تقراي املكيتو لومي نغازيطنياتات اب زحابو مبرهيو ጉጅለሎ جيزيو بيت مخري كلل تقراي اب زحلف سومن ناب كتما አዲስ አበባ በመኻደም ዝተፈላልዩ አምባሳደራት ጉዳይ ውዕል ፕሪቶሪያን ሓድሽ አወዳደባ ግዚያዊ መምሕዳር ትግራይ አመልኪቱ በመዘታይ ዲፕሎማሲያዊ ስራሕቲ ከም ዘሳለጠ አቦ ወንበር ግዚያዊ ቤት ምክሪ ክልል ትግራይ አይተ ሞገስ ተፈራ ገሊጹሎም ምስ ኤምባሲ አሜሪካ ሕብረት አውሮፓ ሕብረት አፍሪካን መንግስት ኢትዮጵያን ንምርኻብ ትልማውጽዮን ኣብ አዲስ አበባ ዝተጓዓዘ ልኡኽ በዘይካ ሕብረት አፍሪካ ምስ ኩሎም ከም ዝተረኸበ ገሊጹ እዩ እቲ ቤት ምክሪ ተወሳኺ ናይ ካልኦት ሃገራት አምባሳደራት بمركبون عوت ذاته كم زكايده أبرهيوم مس فيدرال أبز جبر وزته بريزيدنت بإيميل نمرات زيت خدم من قدي جيجا مخانو جالس لنا زبالو مختل أبوهم برجزية بيت مخري كل التجري دكتور دجن بتوسخ دمها قداي تمزابلتنا أكايدا ديمقراطية ومرس أتجري عمل كيتو عوت ذاته كم زكايدو حبي رملهم جيزياوي بيت مخري قدب عدمي وحاتصير ولا قا أنتقنم أبز جر وان زحش عقم مفتر عدل زفتر حيل يزبالو أنتقنم وسيهم دما جزيو بيت مخري مالته أستاتفين حقافين بمخانه ناي تقراي ديمقراساوي ملم عمد تكالي كبلو حبيرو ملوم كما جزيو بيت مخري أب داغما تخلا جزيو من محدار تقراي عمل كيتم ناب بريزيدنت جزيو من محدار بدبدبي والا كا انت صحفنا كساحزين ملسي اي رخبنا زبلو مختل أب ومبر جزيو بيت مخري كلل تقراي دكتور دجن أب قرب أوانه اتم بريزيدنت حتونا كملسو تسفان قبر كبلو وسيهم حبيرو ملوم بريزيدنت جنرال تادسه كسع حزين مساخم ركب بزي مجمعرون نزغربكم ودبدبيون ملس زي محابم تي جزيو بيت مخري ابق اصالي اب هلو نوز هلو حدغا انت يزبل كاب غازيطنياتات نزغرب حتو انت ملسوم ناي حق سغات يبلنا نزبلو انت خونو بغلبت زي مفراسو جن ارغصنياتات يخونن كبلو ملاش بملو قدمي حيده توارح قال امرار حسراويت ابل على الجزيو ممحدار زفصمو ممنطال محتمه نزي كمر ايا إلهم دحر مقلص
بيت مخرجونه تمساسال صقم قدمو كم زخل يطقسو قدب عدما جزيو بيت مخري مس عدما جزيو ممحدار تقرأ يوم معرب مخوانون بحق مسرة زتا مسرته ايو زبولو ابو ومبر جزيو بيت مخري كل التقرأي ايتا موقسم ازي جزيو بيت مخري زخون اكال اب زخون جزيه زفرسو زتخلون تكالاي خونان كبلو ملاشي بوملو قدم حزي كابز زتفلالي بوليتيكوان ودبات زتوكلو اب تحتي جزيو بيت مخري زتطايشو حموش تقومتي كوميتيتات نحنا بحقنا تمسريتنا بحقنا كنفرس نخل كسا حزبي زي تمرص منغستي زقوم اب سراحنا نصنح كبلو مغلاصوم زذكر يوم ازي غيزيو بيت مخري ناي ودب حوحات سراويت تግራይን ካሊ ውክልና بزي محلوم ገለ ተቃውሞታት ክል عللو يرأ كم زركبون زفلت يوم أنصار أمرار حاود بحزب ويانا حرنا تقرين سراوي تقرين نبراتا وقالسي وريدنا بمبال عب حرامريت كم زركبو زقلسو قلا أكلات حزق عب فيديو استحقزة حدا أزرارب ملغت حليفو ملو ناب سراويتنا نستسنبرو أكلات دوغمز مخاف جميرنا بمبال نمان سي تقراي بغنزبه نايم دلالت المحيزون كالكال كم زبلو تقليسو ملو زوم أكلات عبك أربع معالتات ناب حرامريت تقراي وريس وطينا زبل بروباغاندا أمن زح زركبو انتو ገንዘበ ካበይ ከም ዘምጾ ንጹር ብዘይኮነ መንገድ ንሰራዊት መሓያ ንኸፍልልና ክብሉ ኣዘራራብ መልእኽቲ ዘርጊሖም ኣለዎም ብረገጽ እዞም ኣካላት ብድሕሪት ንትግራይ ከጥፍእ ዝደል ኣካል ይድግፎም ከም ዘሎ ዘጠራጥሪ ዝብሉ ብርክት ዝበሉ ኣካላት እዚ ምንቅስቓስ እዚ ንመንእሰይ ትግራይ ንምድላል ዝዓለመ እዩ ክብሉ ይጠቕሱ ብፍላይ ኣብ ትግራይ ዝረአ ዘሎ ስእነት ስራሕ ኣብ ግምት ብምእቶም መንእሰይና ብገንዘበ ኣቢልና ክንድልሎ ንኽእል ኢና ዝዓይነቱ ስልቲ ምዃኑ ዝተቕሱ ካልኦት ኣካላት ድማ መንእሰይ ትግራይ ብግዝያዊ ጥቕሚ ተደሊሉ ዓዱ ካጥፍእን ክብትንን ኣብ ዝኽእል እከይ ተግባር ከይሳተፍ ፃውዒት እንዳቕረበ ይርከብ ኣብዚ ሕዚ እዋን ኣብ ትግራይ ዘሎ ፖለቲካዊ ቅልውላው ብሰላም ንምፍታሕ ፃዕርታት ኣብ ዝግበረሉ እዋን ብረት ሒዝካ ናብ በረኻ ወሪድካ መንእሰይ ብገንዘብ ንምድላል ዝግበር ፃዕርታት ፈፂሙ ተቐባልነት ከም ዘይብሉ ዝተቕሱ ብርክት ዝበሉ ኣካላት ኣብ ከምዚ ዓይነት ተግባር ተዋፊሮም ዝርከቡ ኣካላት ናብ ልቦም ክምለሱ ፃውዒት ኣቕሪቦም ኣለዎም ትግራይ ሕዚ ዘለትሉ ኩነታት ሓንቲ ድምፂ ተኩስ ክሰምዕ ትኽእለሉ ባይታ ኣይኾነን ክብሉ ዝተቕሱ ገለ ክኢላታት ኣብዚ ጉዳይ ቀልቦም ስሒቶም ዝርከቡ ኣሕዋትና ናብ ልቦም ንኽምለሱ ፃዕርታት ግበር ይግባእ ክብሉ እውን መልእኽቶም ድሕለፉ ይርከቡ ብፍላይ መንእሰይ ብገንዘብ ደሊልካ ኣብ ክልል ኣምሓራ ይረአ ከም ዘሎ ህዝቢ ነንበዓልቱ ዝናቆረሉ ባይታ ናይ ምፍጣር ትልምታት ናብ ርሑቕ ባይታ ከይኸደ ከይሰፍሐን ከይደልደለን ብኣግኡ ዝፈሽለሉ መንገድታት እውን ብወገን መንግስቲ ትግራይ ክስርሐሉ ከም ዝግባእ ናይ ብዙሓት መልእኽቲ ኮይኑ ይርከብ